كنت اسكت على اللي حصل لاخوه. ايه؟ كان ماشي في شارع دخل في عربيه من بتوع عمل حادثه جامده ونقلوه على المستشفى. حصل له حاجه؟ شالوا له واحده من زي بعضه. ايوه بس ده السنه اللي فاتت شايل واحده من ده كده يبقى شال اتنين يا هندسه. ده كده يبقى ما عندوش حاجه خالص يا عيني. يا خبر اسود. طب وهيعمل ايه في والله انا خايف يكونوا فاهميننا غلط. هم فاهميننا غلط طبعا. طبعا انت قصدك على ايه؟ انت قصدك على ايه؟ انت معاهم؟ لا لا انت راجل شال ايديه الاتنين فيها ايه يا هندسه؟ حياتك يا سنجر ما دقتش ولا لقمه طول النهار. خليهم يسلقوا لي اتنين من طب افرض ما لقيتش اه اخليهم يحمروا لك حته من